تغطيتنا مستمرة ومتواصلة بمجريات العدوان الصهيوني على غزة من إذاعة الجزائر الدولية. أهلا بكم. تدخل الهدنة المؤقتة في قطاع غزة يومها الثاني ومن المتوقع. السلام عليكم ليكيب، باش تكونوا بخير وعلى خير. جولة جديدة في عنابة. اليوم جبنا المكتوب، احنا هنا في سيدي عاشور، راهو جي ترومبوان تاع زونغروا، ونبداو مع العمل. لكم راهو ندير المكتوب ان شاء الله. في الوصول إلى وقف دائم لإطلاق النار، قام الاحتلال الصهيوني بتفجير نصف الشفاء أثناء مغادرته مبنى المجمع. وخلال هذه الساعات الأولى للهدنة المؤقتة انكشف دمارا أصاب السكنات والمؤسسات الصحية والإغاثية. وقالت السلطات في غزة إن 60% من الوحدات السكنية أصبحت غير قابلة للعيش. في هذه التغطية الخاصة سنقرأ تفاصيل الهدنة المؤقتة في يومها الثاني، وسنقرأ أيضا إنجازات المقاومة بعد 50 يوما من العدوان وهزائم الاحتلال الصهيوني الذي يعيش انقسامات شعبية وسياسية حادة تنبئ بتفجير الوضع لدى الكيان وتؤدي بنتنياهو إلى تحقيقات أمنية وإلى أروقة العدالة بعد نجاح عملية 7 أكتوبر. للتحليل والنقاش لمجريات الوضع في غزة أسعد باستضافة الدكتور مهدي بوكعوم، وهو أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية بجامعة الجزائر. أهلا بك أستاذ، مرحبا. السلام عليكم، شكرا للاستضافة. وكذلك الدكتور رضوان عباسي، الباحث والمتخصص في مجال الرقمنة. أهلا بك أستاذ، مرحبا. وسيكون معنا عبر الهاتف من رام الله الدكتور أمجد أبو العز، أستاذ العلاقات الدولية بالجامعة العربية الأمريكية من رام الله. ومن الناقورة جنوب لبنان الإعلامية الفلسطينية وفاء بهاني، حتى يعني يكون حاضرين معنا في هذا الفضاء. أبدأ مع الدكتور مهدي، مرحبا بك من جديد أستاذ. اليوم الثاني من الهدنة المؤقتة أستاذ، كيف قرأت هذه الهدنة؟ بعد بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نتكلموا على الصراع الذي دخل أكثر من 40 يوم بعد طوفان الأقصى ل 7 أكتوبر. اليوم نقدر نقولوا أن الهدنة هو نجاح للمقاومة الفلسطينية، لأن المقاومة هي في منطقة الشرق الأوسط، وأيضا نتكلموا عن الشرق الأوسط، نتكلم أيضا على المستوى الأمني الدولي، لأن قبل وبعد كان همشت القضية الفلسطينية. اليوم المقاومة الفلسطينية وطوفان الأقصى أرجعت القضية الفلسطينية في أجندة الأمنية الغربية والدولية وحتى العربية. أصبحت من الأولويات. واليوم هناك اعتراف أن هناك إرادة حقيقية للشعب الفلسطيني في إعادة هذه القضية إلى كما تكلم في الأجندة، وأن لا يوجد مستقبل أمني للشرق الأوسط أو الدولي بدون حل القضية الفلسطينية. وهذه الهدنة يعطينا دليل أن بالرغم من الإمكانيات الهامة والقدرات العسكرية وأيضا الاستراتيجيات الأمنية التي كانت تتغنى بها الكيان الصهيوني، خاصة في السنوات الأخيرة، أن كانت تتكلم أن لديها استراتيجية أمنية ناجحة، برهنت اليوم وخاصة بعد عدوانها أكثر من 40 يوم أن كل ما تملكه من استراتيجية أمنية وقوات مادية عسكرية أن لا يمكن القضاء على القضية الفلسطينية. هذا الشيء الإيجابي يمكن نتكلم على الصراع العربي الإسرائيلي. أنا دائما نحب نحط هذا الصراع العربي إسرائيلي. صحيح، نعم. أستاذ مهدي، في هذا التحليل دائما نبحث في جانب الهدنة مع الدكتور رضوان عباسي. أستاذ، كيف بدأت الأصداء حول الهدنة المؤقتة من خلال مواقع التواصل الاجتماعي وهي في يومها الثاني؟ أستاذ، هو نصر للمقاومة شروط المقاومة التي كانت موجودة منذ البداية، لأنه تقريبا نفس مع تحديد الجزء الأولي، وهذا يدل على أن الاستراتيجية الآخر أو الجزء الثاني خاسرة أمام الذي طرح
سعيد الى نهايه اللقاء بالتفوق بإنجاز عمار بهذا الفوز مقابل صفر امام شباب الوالد مدين، وتفوق في نفس الاطار شباب هيلي كوريس على فريق شباب الدرعاي بهدفين مقابل صفر. طبعا اكثر تفاصيل ترقبوها غدا في برنامج وعادي عن طريق بوعنان ومخالفه للحركه الفرديه يستفيد بوعنان هذا اللاعب الذي دخل منذ لحظات من مخالفه حارس مرمى معز محمود عوادي ونحن في العاصفه الاخيره قبل ان يكون وقت رسمي للشوط يتلونا بالبالون في الباص. الذكية التي تمكن الهاجس كبير بالنسبة للطاقم الطبي خاصة بالمستشفيات. الهدف تاع المشروع هو إدماج التكنولوجي للمحاصيل الزراعية لتحفيز إنتاج الطماطم. هذا المشروع هو يدخل في إطار شراكة مع جامعة الزوار. أبردو دايما لكل إعلان وخدم داني تزاير تنغيخ تتجايل بين شحان تجروديس 150 لمرشدون يوسف دمل كوبانية يقلنت سندون ندو اللي انبعت مخصوص تخصصي ساسا شحان أو الطاوض 60 لمرشدون يوحدين يخدم سنة غفص يسي والأنظفة لكل نغفصن يسي والأنظفة لكل إعلان وخدم كريم يعرض لكل ميليس. هذا إجرائي نجبة السويس والمشاحن وشالنج اللي توجه بين المرشدين تزيدوا الأعمار جملوا بصنع صح هذه قنص ولا تدرين تميدن هذه ديس اسوي مسلمر اندينا لقام 20 مرشدين ندرز سيسني سيس طوين سيسني دستين نخير المرأة تسمس فلسطين المحتلة. أهلا بك وفاء، كيف يبدو الوضع في الجنوب اللبناني؟ مساء الخير استاذ بلال، تحياتي لحضرتك وتحياتي لضيوفك الكرام والمستمعين الكرام. الان مع طبعا بدايه الهدنه، واليوم الهدنه تم اختراق الهدنه باطلاق نار، وهناك اصابات على الحدود اللبنانيه. الطيران الحربي، ولكن طبعا الكيان الصهيوني وقوات الاحتلال لا تستطيع الدخول واختراقها كما يجب. هناك اصابات، تم خرق الهدنه وهناك اصابات بدايه الان. نعم. طبعا نحن بعدنا ما زلنا في بدايه الهدنه، هناك 3 ايام قادمه، ولكن هذا ديدن الاحتلال باختراق الهدنات واختراق المواثيق الدوليه. نعم. وفاء ابقي معنا، سنفصل في الموضوع اكثر اينما في الوقت الذي توجدين فيه انت الان في او المكان الذي توجدين فيه انت في الناقوره. استاذ مهدي، من بين التصريحات التي بها الاحتلال انه يقول انه هناك توقف تكتيكي، في حين يعني التداول انها هي هدنه مؤقته. ما الذي اراد ان يقوله المحتل من مصطلح توقف تكتيكي؟
حنا كي نتكلم اليوم على العدوان الذي يقوم به الاحتلال على غزة، لازم نعرف أن هناك خاصة من بعض الطبقة السياسية وأيضا المحللين الكيان الصهيوني اليوم يتكلم لك يقول لك أن العملية الحرب لا زالت لديها مستقبل وأنها لا تتراجع الكيان الصهيوني. وهنا نشوف الخديعة اللي خاصة لازم نتفهموا فيها أن الكيان الصهيوني لديه هدف هو جنوب غزة، لأن اليوم نتكلم عن شمال غزة. نعم كانت هناك عمليات، لكن يتكلمون كثيرا عن الأنفاق وقواعد حماس والمقاومة المتواجدة في الجنوب. هنا نقدر نقول لك رانا في حالتين: إذا استمر الضغط الدولي وخاصة الخسائر المادية والبشرية التي عرفتها الكيان الصهيوني في الآونة الأخيرة، وأيضا كنشوف الجو السياسي وأيضا ما يحدث داخل الكيان الصهيوني خاصة من الأزمة السياسية التي تعرفها، يمكن أن يكون هناك ضغط لكي ننتهي من الحرب وندخل في مرحلة التفاوض. لكن هنا كان الاتجاه الداخل الكيان الصهيوني الذي يضغط لاستمرار الحرب. هنا نتكلم عن السيناريوهات الأكثر تشاؤمية للمقاومة الفلسطينية، أن هنا هناك ترتيب تكتيكي للحرب، وإنما يجب على المقاومة الصمود كسيناريو أيضا للفلسطينيين، وأن تستمر الضغوطات الدولية. وخاصة نتكلم الأستاذ في مواقع التواصل الاجتماعي، أنا اليوم نشوف أن هناك رأي دولي يضغط على الحكومات الغربية، لأن اليوم شفنا الصور الذي لا يمكن أن يتحمل العقل البشري للصور التي رأيناها أكثر من 40 يوم. هنا رانا نتكلموا على تكتيك الحرب. نعم هناك اتجاهان خاصة في الكيان الصهيوني، لأن المستمعين تصل الرسالة أن هناك اتجاه يدعو إلى وقف الحرب، وهناك اتجاه خاصة الراديكالي الذي يدعو إلى استمرار الحرب والقضاء والإبادة النهائية للشعب الفلسطيني. أستاذ عذرا، توقف تخطيطي فيك قراءات تقول أنه لتخفيف وطأة هزيمة الاحتلال الصهيوني، لأنه الحديث اليوم عن هدنة يبين ما يعني كل ما قام به الاحتلال الصهيوني كما ذكرت من قصف من تدمير، ولكن المقاومة إلى حد الآن لا زالت متحكمة في عملية الهدنة، كيف أوصلت الأسرى يعني موجودة ومنسقة سواء سياسيا أو عسكريا ومدنيا. أنا تصرحت خلال هنا عندك في 15 يوم وتكلمت لك دخلنا في صراع صفري، أن لا يمكن أن الكيان الصهيوني يخرج رابحا من هذا الحرب، وهذا نقطة إيجابية للمقاومة الفلسطينية. وهناك مؤشرات وخاصة الدول الغربية تخاف أن يكون هناك تصاعد في المقاومة في الضفة الغربية، لأن شفنا تصريحات خاصة بعض السرايا التي كانت لا تتدخل اليوم أصبحت تدخل في الضفة الغربية. أين هناك إعادة ترتيب المقاومة الفلسطينية في الضفة الغربية، وهناك توحيد للقضية الفلسطينية. لذلك في عملية لما كان المخرجين والمحررين في نابلس، الشعب كان ينادي ويقول الشعب يريد كتائب القسام. هذا دليل بأن المقاومة هنا رانا نتكلم عن المقاومة الفلسطينية خاصة في السنوات الأخيرة للمقاومة الفلسطينية على رأسها أبو عبيدة، أين أدخل أفكار ومفاهيم جديدة في المقاومة الفلسطينية. لأن تكلمنا أن الكيان الصهيوني وخاصة الدول الغربية في بداية الصراع بدأ التركيز كثيرا على المفاهيم. اليوم أصبحت المقاومة الفلسطينية طرحت مفاهيم جديدة، وأصبحت لديها أفكار ونظرة وبصيرة لمستقبل النزاع. لأن نقول لك اليوم ما صار في 7 أكتوبر إلى يومنا هو كل صالح للمقاومة الفلسطينية. إسرائيلي بدون ذكر 7 أكتوبر، أين غير المواجهة وأين أظهر الحقيقة للكيان الصهيوني الدول الغربية وأيضا الدول العربية للأسف المطبقة. أستاذ دعني أشرك معي الإعلامية وفاء بهاني قبل يعني أن تتركنا، لأنها هي موجودة في الناقورة جنوب لبنان، واستسمح الأستاذ رضوان. وفاء،
الجيش الاحتلال لما غادر مجمع الشفاء خلال هذه الفترة من الهدنة يعني قام بتفجير مجمع الشفاء أو مستشفى الشفاء. لم يكن هناك أي دليل وجود مقاومة. هذا العتاد الذي جلبه بنفسه وصوره وأعطاه للعالم بأنه دلائل وحجج ضد المقاومة، ولم يقضي على المقاومة ولا على حماس. ويعني المقاومة هي من تقوم، هي من تفاوض، وهي يعني من تخرج الأسرى من باطن الأرض إلى وسط الأرض. نعم بلال، نعم. قبل أن أتكلم عن وهذا دلالة كبيرة جدا هو تحطيم وهدم المرافق الصحية لتكدس بعدم استطاعة الشعب قلت له ندخل مدام مما يفوق هذه القدرة، قدرة المرافق الصحية. هذه ما هي إلا دلالة لتقرير غزة وجعلها غير صالحة للعيش. هناك نقطة أريد أن أنوه وأن أتحدث بها، هي نقطة جوهرية وأساسية في هذا العدوان وفي استخدام الأساطيل الأمريكية والأوروبية لدعم هذا الكيان، وهو أن قطاع غزة يملك ثروات وموارد طبيعية بمليارات الدولارات هي السبب وراء تهافت هذه القوى العظمى، أولها بريطانيا وأمريكا والولايات المتحدة الأمريكية، لدعم هذا الكيان وتدمير غزة وتهجير سكانها. طبعا تقدير الاحتياطات النفط والغاز في الأراضي الفلسطينية تقريبا يعادل 1.5 مليار برميل من الخام و1.4 تريليون قدم مكعب من الوقود الأزرق. طبعا هذا هو السبب الأساسي والرئيسي لدعم أمريكا أو دعم أمريكا لهذا الكيان، لأن هناك أيضا شركة بريتش بتروليوم أتت قبل شهر ونصف من معركة طوفان الأقصى للاختبارات وأيضا للكشف عن هذا النفط. وفاء هو كذلك عذرا وهو كذلك يدخل ضمن المشروع الذي تحدث عنه بايدن، ممر بايدن الموازي لطريق الحرير الصيني، حينما تحدث بأنه سيكون من الهند إلى الشرق الأوسط إلى أوروبا. ووزير المالية الهندي ذكر بأن عملية طوفان الأقصى ستكون يعني أو أن هذا المشروع سيكون له تحديات بعدما جاءت يعني عملية طوفان الأقصى. نعم، لذلك هم بصدد فتح معبر معبر بنغوريون، قناة بنغوريون لهذا الأمر وتفعيل هذا الأمر. صحيح، لذلك قصفوا المرافق الصحية. وأنوه أيضا أن هناك مستشفيات عائمة قبالة غزة وفي البحر الأطلسي الفلسطينية، وأيضا هناك بوارز وهناك بواخر أيضا عندما يتم هذه القصف هناك تثبيت، وتم فعلا تثبيت الجرحى مع عوائلهم. هناك عوائل بأكملها جرحى، هناك عوائل بأكملها أصبحت ممسوحة على الخريطة. فلذلك من يخرج من غزة لن يعود مرة أخرى، وهنا تتحرك الإنسانية الدولية وستتحرك الأمم الدولية والقوات الدولية وستأتي قوات دولية وهي لتقول أن غزة حقيقة أصبحت غير صالحة للآدمي نوعا ما. وهنا ما يهدفون إليه الترانسفير، ولكن سبب الترانسفير الأساسي ليس فقط نكبة أخرى وليس فقط تهجير، بل استغلال الثروات أو الموارد الطبيعية التي تتمتع بها غزة وتتمتع بها فلسطين من البحر إلى النهر. وهذا
وفاء بهاني أشكرك جزيل الشكر، كنت معنا من الناقورة جنوب لبنان، شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات. شكرا لك، شكرا تحياتي لحضرتك ولمستمعينا الكرام ولضيوفك. أستاذ الثاني، الاقتصاد هو مهم جدا، الخارطة بدأت تتغير سريع ولكن بطيء، لأن كذلك نحاول في الميدان ضرب المخططات من الجانب الاقتصادي وممر دولة من الهند إلى الشرق الأوسط إلى أوروبا. الآن نحن في مرحلة تبادل المصالح خلال تبادل الخطط والاستراتيجيات. هذا الممر يؤخر أن أمريكا نظرتها لهذا الممر بأنه ينبغي أن يكون هناك استقرار. إسرائيل نظرتها باستقرار يكون خلال الحرب على حماس لكي يأتي لا ننسى أننا أثقالا من الموانئ المهمة، وكذلك هناك استراتيجية في فلسطين التي وضع سيطرته عليها حتى يكون هذا الممر بسلام. لكن في المقابل ما أحدثته حركة المقاومة كما ذكرنا من قبل بأنها هي التي أعلنت هذه الحرب، وهي التي الآن تفرض شروطها. بالتالي هذا الممر هو الآن في خطر كما صرح رئيس الوزراء الهندي. يعني هل يمكن أو نعم، هل سيتمكن من البقاء فيه أم لا؟ هل ستبقى فيه الهند أم لا؟ ننسى كذلك أن إسرائيل تتكبد خسائر كبيرة، تقديرها تشير إلى 48 مليار دولار. ستقوم إسرائيل بإنفاق ثلثيها، وأمريكا كذلك ستدخل في الثلث الباقي من خلال المساعدات العسكرية. نعم أستاذ، سنأتي في الجزء الثاني بعد هذا الفاصل الإخباري من منيرتين. نعود إليك. موجز إخباري، تغطية مستمرة. إليكم أبرز الأنباء التي وردتنا من قطاع غزة. وفي ثاني أيام الهدنة بين الاحتلال الإسرائيلي وفصائل المقاومة الفلسطينية في قطاع غزة، يتوقع أن تخرج سلطات الاحتلال عن 42 أسيرا فلسطينيا مقابل إطلاق حماس سراح 14 أسيرا تحتجزهم منذ 7 من أكتوبر الماضي، يأتي ذلك غداة إفراج حماس أمس عن 13 أسيرا إسرائيليا، بينما أطلقت سلطات الاحتلال 39 فلسطينيا من سجونها في اليوم الأول من اتفاق الهدنة الممتدة ل4 أيام كمرحلة أولية. من جانب آخر، أكد المتحدث باسم هيئة المعابر في قطاع غزة هشام عدوان فتح معبر رفح أمام العالقين للعودة إلى قطاع غزة، مشيرا إلى أن 250 من العالقين من الجانب المصري قد دخلوا بالفعل إلى قطاع غزة. الهلال الأحمر الفلسطيني قال إنه تسلم 196 شاحنة من نظيره المصري عبر معبر رفح، مشيرا إلى أن تلك الشاحنة تحمل مساعدات غذائية تشمل الأدوية والمياه ومستلزمات طبية وأدوية. أعلن المتحدث باسم وزارة الصحة في قطاع غزة أشرف القدرة إخلاء مستشفى الإندونيسي بالكامل والعمل على إخلاء بقية الجرحى من مجمع الشفاء الطبي. قال المتحدث إن المساعدات الطبية التي دخلت قطاع غزة حتى الآن غير كافية، وهي أقل بكثير مما كان يدخل سابقا، وحذر من أن الوضع الصحي في قطاع غزة سيء جدا وكارثي للغاية ومنهار. ناشد مدير الدفاع المدني في قطاع غزة الدول العربية لتزويدهم بمعدات تساعدهم على انتشال جثث الشهداء من تحت الأنقاض، وأوضح أنهم عادوا للعمل شرقي قطاع غزة على انتشال الجثث من تحت ركام المنازل المدمرة. قالت مصر إنها تلقت إشارات إيجابية من الأطراف كافة بشأن احتمال تمديد الهدنة في غزة ليوم أو يومين، وأعلنت مصر أنها تجري محادثات مكثفة مع جميع الأطراف
للتوصل إلى اتفاق بشأن تمديد الهدنة لمدة 4 أيام إضافية. شكرا للمتابعة. مستمعينا الكرام الى هذا الجزء الثاني من التغطيه الخاصه لمجريات العدوان الصهيوني على غزه مقابل الجديد. دكتور رضوان عباسي، كنا تحدثنا عن الجانب الاقتصادي من ممر بايدن ويعني المخطط الموجود في المنطقه. فقط نبدا الان في الحديث عن ما بعد 50 يوم من هذا الاعتداء في هذه الهدنه المؤقته. يعني الطواقم الاسعافيه والاغاثيه لا زالت الى حد الان تنتشل يعني الشهداء وكذلك الجرحى من الطرف المدني. ولكن الاستاذ في تقرير مهم جدا يتحدث عن الجانب النفسي والمعاناه النفسيه لجنود الاحتلال من خلال يعني الحرب التي دارت في الشوارع مع المقاومه، وله تاثير كبير حتى من احتماليه عوده هؤلاء الجنود الاحتلال الى نعم، كما ذكرت الحرب الإعلامية، واليوم نتكلم عن الحرب النفسية. أن هذه الحرب النفسية استطاعت أن تتغلغل إلى صدور الإسرائيليين. ما ذكرته ليس هو تقرير واحد، هناك تقارير كثيرة ارتفع استهلاك نسبة الأدوية المتعلقة بالجوانب النفسية وبالأمراض العقلية في الدولة الشيعية. كذلك صرح يعني المسؤول عن هذا الملف عن المئات
شو من بقي حاليا وين ذكريات الرياض بيعطي خوي هروح واطلع من هي قلنا جبنت في هون وما ادري معرس هاني انا درت لي جنطه عندك تزيدي تدخلي الطريق وهذا هذا اللي شريتيه ما قدرتش ندير وفاتح لي دور اسمع بن بوليسي هندي لابس فيستا كوير معها كعبة فاتح بن بوليسي صح هنودة ندخلوا الهنودة عند شانيل جديدة دخلوا الهنودة عند شانيل يا الله رحمتك يا ما فيها والو عنابة بديش كل يبدون عنابة مش قاعدين تخرجوا فيا سيدة فطار شكون أنا؟ هي عملها جلطتني ومليحة أميرة هي المونتو اللي تربينا بيه اللي ما تجيبهم لنا يما غير نسايهم حتى تاعي تاع الكبير هذاك المعروف نسايا هذاك الكبير ب 20 مليون وما كانش تحكي صحة هو فري كبير هذاك طيش وما تقطعش سيرجي والبسي تحسبي دركا جيبي لها من سكاي تقطع بمليون تحكي صحة تي المونطولي حبته وانا تاع بوتشامو ما يتسعاش حتى نكش ما نروح بيدي بالك نلقاه يجي مونطو بوتشامو في الباج في الفورير نقول لك ساخف عليه قداه نحرت فيها هذا الشيء زي دولة تاعك أمير أختي لك حلا في سوق دبي ولا حبة طجل طينية أكي عمك عماه شريت ولك حلا أمير أختي نهضر ولا نسكت شريتو عاد نزل أميرة سينا نقعد بلا مونطو ما نشريشو هذه هي لبستو أمير لك سيلفي كاركتني فاتحة ويضحك عليا قاعد يقول لي مش بيكي وليتي كيفك أنا ذكرت بها مروة رقدت طبق لها عملي غمري قلت نقضي بيه
موف فضت موف وما هذا الموف كان اسمه شنو؟ انا وش اسمها قريتها موف انا اعرف اني عاد نشبر ونتيري قال لي محمد محبين يردوا لاباس تاع إنايا يحيوا فيها ما عادوش يجيبوا السرعة للشعناب قال لي حابين يحيوا إنايا بس كذا سدا سي بون حياو يعرفوا الناس الكل ما عندوش شعبية ياسر جينيرالمون لا يعرف شانيل هذيك انت مش الناس كل انت عندي تقولي له شوف لي كود بار وشوف لي لا كولور اذا كان عندكم في حانوت اخر قول لي الناس لازم نقدر الوضع تاع الموت خليه تاع حمام الحمام اللي قاعد نروح له كل يوم هاكي كل جمعة تروحي الحمام اخي هذا هوش تاع وقت الحمام خاي انا ما نقدرش عليك جوستومون برد الحال واحد اللي طرف في الجبيل طرف طيب يسخن عضيمات يلبس مونطو كيما تاعك وروح يا ريتاجا كي مش كي فاهمه اختي ما تربيتيش معاها كيما انا مش كي فاهمتها كون تربيتي معانا دوك تفهمينا تاع سوريا والترك والطليان الميرا بقدا يجيبهولك يا اختي ناط تجبي تشري مونطو ب7 ب10 على الاقل 500 اورو واش يدي فيه فايده وشكون راح يشري وشكون يلبسهولو يا اختي اي بكري كانت المعيشه رخيصه ومش كيما دركا يا اختي 3 ملايين تعيشك بكري تخلصي 400 انا جام في نخلص 480 تكفيني الشهر صح ولا لا وانت كي كنتي تلبسيها كي ما كنتش تشري من لابايا يا اختي ديري حسابك صح ولا لا ما كانوش يلبسوها يا اختي بكري الناس الكل هما بكري ما يلبسوش الناس كل اي ودركا كي يجيبوا ميرا هوك ما يخدمش مع الناس كلها يا اختي مع من يخدم اللي تهضري عليهم سي بون راحوا عادوا يجيبوا وحدهم كيما نفيس اختي ومينه وجمال بنت خالي وياسين فهمتي وحمدي عادوا يجيبوهم وحدهم فهمتيني يا قعدنا احنا ما تقوليش انا قولي احنا حسن وحسين قاعد طريقه وسكينه ان شاء الله ربي يفرج كربتنا ويسهل طريقنا وش قالت؟ ولا وش قالت هاي؟ اي لا ما فهمتيش تبعوا في بعضنا المكتوب ما نصرحناش واحدة عطينا على المسلال واحدة عطينا اليد المنادي هاو يفضل المكتوب قولها روحي وحدك للزرد قرعي بيفوش تدخلي وحدك تبارك الله تاج خرجي وشوفي كيفاش ما تلقاين ما عنديش ريتاج حاجه نوار سامبل انا قصيره ها هاي ماهوش لي كارو ها مدام جاكا ولا جاكار هاك ريتاج حلي لباط تاع سينا جيبي لي الشاي كون ما نخلصش من الديستريبيتور نخلص بالشاي ها من اخويا
الدورة الأول. عندها بوتس كان عندك انت واحد الصابون بالفوقيه بس صابون بالفوقيه. طيشت كل شيء. طيشت. ولا طيشتها. اجيب لك البوتس تاع الفوقيه. لا تاع الداع قلت انا. لا خلاص باللي فعلا طلع. انا مش تاع صيف الشتاء تاع الداع منا بكر نسوي. لا ما تجيبيليش تزربي. ازربي متحمس هذا كان يتحدث. وعليها كي حليتيه طلعتي منه حليتيه من برا ناخذ نحل. ايه حليك اروح لي من برا. بدك هو يتحدث. حلي طاقة حلي طاقة وحليك ممان. انا عيطت لواحد من الجيران حلوه. دخلوا تاعك قطعة فوغير يروحها. بالك تلبسوا هي. جيبي لاباس تاعك تسكاي قول لها. هاكا خو سعيد مقرود الروج هيك. الروج خو سعيد مقرود. يا ربي فرج علينا. اللهم امين. انا كامل ما شربتش الدواء. شوفي انا دركا نعرف نوجه. نعطيك كودوني برانا. عندك الماء؟ ولا تخرج القرعه من الدار؟ بالشفاء اختي. واش باش جبت له فيها سيركيلاسيون؟ انا عندي ولا على خاطر بكري ما كانوش يعديو علينا. اليوم تعيط لي تعيط لها الدوار تقول لي يا اختك عايشه في الدوار. اختي انا بنت جبال في هود جو سوي فيغ وتربيت فيها والحمد لله. حنا نحب لي زلمون. انت تحبي لي زلمون قاتي تاع لي زلمون. سامحيني لي زلمون الحياه هذا الممات. انا كنت عايشه الحياه يا اختي. انا كل واحد يحب يعيشها يعيشها، يحب ما يعيشهاش ما يعيشهاش. انا كي عاد عندي طفله عاد ما تعجبنيش. هو جرب هو الحاج كمال قال لي كمال قال المغرب الناس اي با انا اون 88 89 حنا ما نرقدوش على 8. دخلوا لها الكرايه والكناين. لا كنا محيين حنا ضربت شهر هاكا حاولنا حنا مساطط صح. حتى لي زالمون حاولنا مساطط. هو جاري هذا في وسط الجيران الكل يسمعوا قال لي عم باكا بنتي كي تروحي انت من الدار تولي بسلامتك جبانه. لقيت سنين تاع نحاس تاع 12 فنجان تاي والبريق وطاقة سيرفيات سكرية وصحن تاع ماء. اي صحن التاي وش ياكلوا مع الناس ما ياكلوا مع والو غير مكسرات. انا ناكل مقلوض مشحر بالعسل مع التاي. ها لا سامحيني هذيك صينية قهوة. انا ناكلو كمني 1,750,000. يا اخي عم باك من بكري نحاس غالي. من بكري نحاس غالي. سني تاع يوم ما شريته كي كانت هي عروسه 300,000 قالت لي علي باك. حابه نشري واحد الززوه ومثلا عندنا نشري ززوه عنده 330 نحاس ثقيل رصاص كيما تاع يما الحاجه ربي يرحمها. كيما تاع يما الحاجه ربي يرحمها. نشراها. شفتي داك السيبار مالا سطول اليوم مدات ولاديكا. شفتي السيبار اللي شريته تاع الشمعه نشري معاه صينيه نحاس تاع زوز عروس. انا راح نقسم طينا باش نشري
لا قسنطينة ونشي ماشي شمال. نطيب كافيه انا وماغي وي نشربو قهوه مع بندان. انا كتجيني اختي العزيزه عليا حنانه، نحط هذيك السنين ونحط هذيك الززوه في رمضان. ايه طعم دال. جبتي لي جبه يا اخي ما دخلتيش التريكو. ما لا انت جبت تجيب حاجه توضر حاجه. هاني عمالي بهجر بالجبه. احكي البيستا يا شوفي ولد خالتي هاي شوفي. يتحدى يدك. قولي والله تموتي بجبتي وانت تكرهيها. انا كرهاش نحب بعض العباد تاعها جيرانها تذكرني. شكون هذا ما لابيب؟ تعجبنيش الحياة تاعها نعطي لي نهار الهبل. ريستورون في جبالتي. هذوك نديك بداروا التاج انا بكري عند سيبي روح على ريستورون. لو كان الشو على 12 تاع عند سيبي روح. ديك الخطات كهبطت انا ما لقيتش واش نتعشى. عطيك وين دينيس؟ شريت لي ستيك كبده كاسكوت وروح. واش كاين؟ هادو هم لي كارتي بوبيلار، لي زعما ماهيش كارتي بوبيلار. فيها كارتي بوبيلار لي زالمون. مش حاجه كارتي بوبيلار تاع لي زالمون حلوه عندنا. باكش انايا ولفت بلي زالمون. نحبها لي انايا زالمون. ما قدرتش نحول السمح من لي زالمون. سيدي عيسى ولد لانا. يا هاني انا سيدي عيسى ما نروحلوش نسكن في لي زالمون في بابي. سيدي عيسى تاع جويي بحري وتراوحي داوني. سيدي عيسى وما نقعدش فوق 4-5 ايام. يعطيك الصحة خلوي سيدي عيسى. دينا الميمارس تاعك يخنقني كش ما نخرج فيه. شرطي انا الميمارس. الميمارس يخنقني انا. ويمارس نحسب له تقول عليا في دوار. نعطيني شرط. يعني انا الميمارس نعيطو دوار. من بكري نكرو الميمارس. انا ولفت في حي الابطال. انا ولفت الخضاره كل ولاد كرطيه صباح الخير واش كاش خدي عقيله واش في جبلتي الهدى. بصح الحق تحصلي في رمضان. في الليله حتى في النهار تعيطي لي من نصوبيك انا في حوايج. والله وين كون جيت مدايره فواتور والله العظيم يعني صوفي روحي لروحي. تطلعي من جبلتي تعايريني تصوفيني يعني. تعايري تطلعي من جبلتي ودي زالمون باه تشري وحده كريم فريشه. انا ثقيله بركه امير اختي. انا ثقيله كي نحكم الدار بقيت من بكري من يكون جنب فيه نحكم الدار ما عادش نخرج. كاينه نساء تنوض برك الجلابه وتقول يلا. شي هذا اللي حلو. هاي اخت شهره هاي وحده كيما دي تسكن في حجر الديس. كون جيت انا ما نهبطش من حجر الديس. وشي هذا اللي حلو بالكم بس الدار تاعو ما فيهاش بالكم. قاعده تشوف فيها؟ ما شفتهاش ما نعرفهاش. هاي باينه بنت حجر الديس. او السيرفيكالا صابوني. الله يرحمها. حبه واحده ما تاعها خفيف. شوفي تاعها كي تحلو من شريتو شري واحد كيما تاعها. وش في تاعها؟ شوفي تاعها حلات ولا قفلاته بالحزام. او تخونش قاطلي بالحزام. شوفي كرشه قد ما من هي هذه قد ها؟ روحي ياسر. العصب عماك. شوفي كيف حكمته بالحزام. وين لقيتو هي؟ او تاع لوكال اللي بالحزام. شكون هدية شكون؟ راني عرفتها. سطيف بركة فيها مين؟ راح نعمل كونفينمون بركنا عندنا ما نديرو والو. انا من قبل كونفينمون باكله. نعمل فنتحرك وعلاه. جبتني البومة ديك يا لطيف بوكشيش. بوكشيش اللي قبلتني يا لطيف. قلبي قد ما هنقد على تشبح الصفرة شريت. شريت اللوز تاع البرازيل. هاي ديتيها
خلي تموت. مش سلسبيل انا ياك لا تواه مسكت يا او مش لوز وزوز لوز لما انا نخرج في لوز تاع البرازيل لوز البرازيل نفسه بقى انا شفته ممكن قبل ندور في الانستغرام يقول لك اشهر لوز تاع البرازيل او تاع تيرويد يشربوها ماما بغيت تشر عليك. لا قاعدين يجربوا فيه يجي ما قالوش ترى تيرويد وش يجربوا فيه طيبوا بيه احسن جوز في لو كان سقسي الطبيب لا قال لي يقدروا يكونوا عباد نورمال لا من الطبيبه قالت لي المرضى بلا تمويد يكونوا واحد قاعده. هو يعني لو تاعو يهبل امير اخت حبيت نزيد خفت نتجلط ولادو كاك شبه عندي يرمون كتاع الناس الهرمونات كل راحوا نقول لها كوما وصيتينيش نجيك قبل كي وصيتني من بكري انا واحد كيقول لي عندك ديري حاجه يا اختي طلع يدي مسؤول شتي لا وصيتيني قلتي لي عندك والله العظيم وحدها تقول قلتي لي ديرها. لا ما تشتغل عليا وانا واش قلت لك انت؟ اشتغل عليا ندير حوايج وش قلت لك انت ديري حوايج؟ قولي لي نقول لك على حاجه ما ديرها. لا انا مشني مع يما سامحيني يا هرمونات الجينات الجينات كون لقيته في الرغد كي ندير لك البلازما نحيك الدم تاعك تكون الفاس. مناف ولادي حافظوا ولا لا؟ على ولادك حافظوا وانت في الدار يحفظوا وانت ما كانكش كي تقعدي انت تحفظي واحد ما يحفظ. عاصيه يما شوفي انا بالسيرفيكال بعدين على التلفك على البنكة شايب المكتوب زين كي مد السوارد اليوم وين رايح يكتب؟ قلتي سلام زين كي راح يمد السوارد اليوم وين يكتب؟ شكون اللي يمد السوارد؟ زيزو 50 ده هو ما بديش منا بشمسي وحيرو بابا يخرج يحل الباب خلي ديجا هو مريض منا نوري بشد الخضار اخويا نزيد كلي نوري يحل هذيك هكا السنة ولا حوايج عندك تخلي حجر يتجر زيتي المنطوة هيا لا خلي صح اخويا الملحمة الثورية الملهمة لكل الشعوب. نحن في شهر نوفمبر الذي اندلعت فيه ثورة التحرير المجيدة التي حررت هذا الوطن
السلطات المحلية باستنفاذ جهودا استثنائية للتكفل ب 257 عائلة مطلوبة جراء الفيضانات التي شهدتها المنطقة عبر يومين. التفاصيل مع الهادي والغاسي. كل الضروريات تم توفيرها ل 87 عائلة منكوبة أجريت أمس بممر السلطة المحلية رقم 1 بسكيتا بعد أن غمرت أكوافهم التصديرية بمياه واد الصفصاف. احنا صرات لنا منو وزاد الواد يهبط من الزرامنة اخرج فينا. المرضى ممن استفادوا من فحوصات طبية صباح هذا اليوم استحسنوا المبادرة كثيرا. احنا نتعامل بالواحد نتعامل مع الناس رحمة ربي. دير كلش طائرات عندي الطائرات كلش. يعطيهم الصحة ما شاء الله. استقبال منظم استقبال التفاصيل والشهيد الطبيب الخاص المسؤول هذه المبادرة الطيبة. وبالبليدة من المكتفى بأن تتدعم قريبا مصلحة طب وجراحة الأعصاب بمستشفى فرانس فانون بجهاز جاما نايف الذي يعد من أحدث الأجهزة التي تسمح بإجراء أدق العمليات الجراحية الإشعاعية دون تأثيرات سلبية. المزيد مع سامية غيطرة من إذاعة الجزائر. وصلت تكلفة هذا الجهاز الذي يعد الثاني من نوعه على المستوى الإفريقي إلى مليار دينار. يتحدث المدير الولائي للصحة شريف طرحي. فيما يخص جراحة الأعصاب على مستوى هذه المؤسسة، وهذه المصلحة راح ندعموها إن شاء الله بجهاز اسمه لا جاما نايف. هذا الجهاز يعني حيكون الثاني أو الثالث على المستوى الإفريقي، وبليدة يعني على الحظ دونك يعني اختراع هذا الجهاز. تكلفة الجهاز أكثر من مليار دينار جزائري. دونك راكم تشوفوا يعني التكلفة تاعو، بما أن الجهاز يعني جد مهم في جراحة الأعصاب، وراح يعني يحل مشاكل كبيرة تاع المرضى، وراح نقصوا تكلفة الترانسفير للترانزي بالتقنية راح نستعملها على مستوى ولاية بليدة. مركز مكافحة السرطان هو الآخر سيتدعم بجهاز فردي متطور لتسهيل العلاج الإشعاعي، بالإضافة إلى أجهزة أخرى ستدعم العيادات المتعددة الخدمات بعد استكمال الإجراءات التقنية المتعلقة بصفقات الاعتماد. وبالتالي إلى سمحي لي يا الزرق الله، سمحي لي يا الزرق الله، سمحي لي يا الزرق عقبتك فايدة ويا في دادا. كل يوم سكران من دفركم مرضاس بابي العديان يلحو قلبي بالكلام وياه. كل يوم سكران من دفركم مرضاس بابي العديان يلحو قلبي بالكلام وياه. البيضة منور، البيضة منور، البيضة منور، بديها الناس حلويا. سمحي لي يا الزرقاء الله، سمحي لي يا الزرقاء الله، سمحي لي يا الزرقاء عمرتك زايدة ويا ديرة دار. ونديرت لي عفسة وكره كاع السمية، ما زال ربي خلص باللي نبي مكسوية. ونديرت لي عفسة وكره كاع السمية، ما زال ربي خلص وهدافي المسوية. حسني البيضة مون أمور، البيضة مون أمور،
ربي خلقه في اللقاء وانا زهري اسمه ربي خلقه في اللقاء وزهري اسمه يا ربي خلقه في اللقاء وزهري اسمه يا ربي خلقه في اللقاء وانا زهري اسمه يا البيضة مونة البيضة مونة البيضة مونة اديها ناس حلوية سمحي لي يا الزرقاء سمحي لي يا الزرقاء سمحي لي يا الزرقاء عقلتك في القطار دي دا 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 خدعتيني وش هو قلبي ماني داعي للمولاك تكفيك انا ونسى قلبي جامي كلي عشت معاك خدعتيني وش هو قلبي ماني داعي للمولاك البيضة مونة مونة البيضة مونة مونة البيضة مونة نديها بلاش حلوية سمحي لي يا الزرقاء سمحي لي يا الزرقاء سمحي لي يا الزرقاء عقلك فايدة ويا دي دا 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 يا ليلي ليلي يا يا ليلي ليلي يا يا ليل يا ليل ها يا ليلي يا يا ليلي يا يا بلادي يا هاني خارج
غير افرحي وتهني وصلحي كان فسادك مني بلادي اواني خارج غير افرحي وتهني وصلحي كان فسادك مني مش مني يا ومش مني يا ومش مني يا ومش مني فيك البطال هالزرزان جبال الضحك صامت والهموم حبال والدمع يما من المحاين سال كاسنا تعبى واللي تعبى مال قتلونا يما وغدروهم في البال عدونا حالة وانتي شوفي الحال سمعونا نبكوا شاخوا عالموال زينت بيبانهم نستنا لك فال يا ومش مني يا ومش مني يا ومش مني يا ومش مني يا بلادي يا وهاني خارج غير افرحي وتهني وصلحي كان فسادك مني بلادي يا وهاني خارج غير افرحي وتهني وصلحي كان فسادك مني مش مني يا ومش مني يا ومش مني يا ومش مني Abdu style. يا ناس جرت لي غرايب نحكي لكم تعذروني هجروا علي الحبايب والله العظيم اوحشوني خلوا في قلبي لهايب والدمع جرح جفوني خلوني هايم وفاني صابر على ما يتيق حتى جميع من يراني أدري يا من ليس تدري الحب شيء عظيم أنا وحبيبي في صدري في وسط قلبي مقيم مولاي لا تفضح أمري محيي العظام الرميم خلوني هايم وفاني صابر على ما يتيم حتى جميع من يراني يقول مسيكن عشيق يا ناس جرت لي
اليوم تعذروني هجروا علي الحبايب والله العظيم أوحشوني خلوا في قلبي لهايب. غالية محبوبة قلبي محبوبة قلبي الغاليون غاليون غاليون كيفتني قلبي بعيون قلبي بعيون الكيويون كيويا الكيويون نفدي بيدي الجروح ايدي الجروح الكيويون كيويا الكيويون سفيان يا خيي هيا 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 الكيويون كيويا الكيويون ورد مسخي على كل الوهن في الجنان في الجنان والحبيبة وسط الظلمان يوبان اليوبان واش معقل بقالي يا اخوان يا اخوان نشوف النار فوق السماء العالية فوق السماء العالية فوق السماء العالية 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 غالية محبوبة قلبي محبوبة قلبي الغالية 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 كيف